تعرفوا يا جماعة ان احلى وقت بالنسبة لي بفضل فيه ان انا اكل كده واستمتع هو بالليل. انا عايزة اعرف هو انا بس اللي لوحدي كده ولا انتوا كمان بتحبوا اكل بالليل؟ يعني انه اكيد طول اليوم طبعا باكل، بس بالليل برضو بيبقى ليها بالنسبة لي طعم تاني كده، والاكل فعلا بيطلع طعمه خطير خطير خطير. جبت قطعة ستيك بلاك انجوس استرالي كده ورحت متبلاها بملح وفلفل اسود على الناحيتين وشوية زيت زيتون وروزماري فريش وكام فص توم كده، ورحت سايباهم بقى ايه على جنب كده ساعة. سبحان الله بجد الاكل بتاع بالليل ده بيطلع طعمه مش طبيعي. والباستا دي بقى كنت اكلتها زمان في ايطاليا، ومن ساعه ما جيت يا جماعه تصدقوني ببقى عايزه اعملها ودايما بكسل. يعني دايما اقول لا هعمل النهارده ريد صوص، لا النهارده هعمل وايت صوص، وما بعملهاش. بس بعد ما عملتها ادمنتها. عايزه زيت زيتون كتير، بعد كده نقطع فصوص توم زي ما انتوا شايفين نفس التقطيعه دي، وشويه من التشيلي فليكس ونقلب. بس نستنى التوم يتحمر معانا كويس هو والتشيلي فليكس. بعد كده نروح نازلين بملح وفلفل اسود، نروح نازلين بقى بالباستا اللي احنا سلقناها من ميه السلق، ننزلها على الصوص ده على طول. وحطيت نص كوبايه ميه مغليه مدوبه فيها 2 مرقه اختياري وشويه بقدونس بقى في الاخر. يا لهوي على حلاوه المكرونه دي. لا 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 يا جماعه، بس جربوها مره صدقوني هتدمنوها. وبعدين جبت طاسه سخنتها كويس جدا، نزلت بقطعه الستيك بتاعتي، بعدين زدت زبده. وبالنسبه للتسويه انا زمان ما كنتش باكل اللحمه غير ويلدن، بس مره جربتها انها تكون ميديوم ويل، ومن ساعتها ما بقتش اكلها ابدا ويلدن. انا بس عايزاكم تثقوا فيا وتجربوها مره واحده بس تكون ميديوم ويل، مش ميديوم ويل. بتكون يا جماعه جباره، طريه كده، ما بتوجعش السنين، طعمها خطير، جوسي. لا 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 لا، بتكون في حته تانية خالص. غرفت الباستا بتاعتي، انا نفسي تشموا ريحتها خطيره ازاي، قد ما هي سهله وسريعه بس طعمها جبار جبار جبار. وبعدين نزلت بشويه من البهاريز، انا عشان بعملها ميديوم ويل قعدتها تقريبا على كل ناحيه من 4 ل5 دقايق. بجد يا جماعه لو عايزين تدلعوا نفسكم كده باكله بالليل بعد ما البيت كله ينام، اعملوا الوصفه دي، مش طبيعيه. هستناكم بقى تجربوها في جوه اخر الليل كده وتقولوا لي رايكم وتبعتوا لي صور. يلا باي باي.